عادة أول رد فعل بيكون للأبهات لما الأطفال أو المراهقين بيواجهوا ظاهرة التنمر، أقول له اضربه أو تجاهله أو لازم تبقى أقوى. طيب أمال المفروض أعمل إيه؟ اللي محتاجين نعمله في وقت زي ده أول حاجة إن إحنا نوري الطفل الأمان. يعني أقول له أنا مصدق إن التجربة دي كانت صعبة جدا، أنا عارف إنك كنت حاسس وحش وقتها، أنا موجود عشان أقدر أساعدك وأحميك. وتجنب تسأل السؤال اللي ممكن يدي صيغة اتهامية زي هو أنت عملت إيه عشان يعملوا معاك كده، على الأقل في الأول. بعدين ابدأ اسأل على التفاصيل، حصل فين، امتى، مين كان موجود، هل في تنمر إلكتروني ولا لأ، هل في أي نوع من أنواع الابتزاز الجنسي موجود. اسأل ده كويس لأنه التفاصيل هتفرق هنتصرف إزاي. تالت حاجة، ما تتصرفش ولا تعمل أي حاجة خالص من غير ما تتفق على ابنك. أنا شايف إن الوضع خطير، تمام، وأنت بتروح المكان ده كل يوم والولاد ممكن يتكاتروا عليك، فأنا شايف إن إحنا محتاجين إن إحنا نتصرف بشكل مختلف. إيه رأيك نبلغ حد مسؤول، أو إيه رأيك أنا هبدأ أعمل بلاغ موثق للمدرسة سواء عن طريق بقى الإيميل، أو إني هروح أكلم حد بنفسي، أو إني هعمل محضر بس هقول له أنا هعمل إيه. طبعا كل واحد على حسب مدرسته. وبعدين أبدأ أقول له إنه ما يواجهش الشخص المتنمر لوحده، محتاج يكون موجود في مجموعة. طيب لو مش موجود في مجموعة، محتاج يبلغ أقرب شخص موجود يقدر يساعده، وليكن بقى أخصائي اجتماعي، أخصائي نفسي. بعدين محتاجك تتابع شوية أعراض زي نومه، شهيته للأكل، مزاجه، تمام، هل هو بيطلع الغضب ده على ناس تانية موجودة في البيت، هل عنده أي أفكار إنه يأذي نفسه، سواء إنه يجرح إيده أو إنه يبقى عنده أفكار انتحارية، لأنه ساعتها الموضوع هنشيله من فكرة إن أنت تقدر تساعده كأب أو أنت تساعديه كأم إلى إنه محتاج طبيب نفسي متخصص.